فعندي خبرات متراكمه في سوق العمل بقالي 20 سنه. اتجوزتي؟ لا. ودي برضو كانت ليها برضو مفارقات شويه. ايه؟ اني ارتبطت مثلا على سبيل المثال بشخص 4 سنين، وبابا كان عارف طبعا وماما كانت عارفه، وكانوا بانتظار ان هو زميل يتقدم، وانتظار انه يتقدم. انا مش هتقدم الا لما يبقى معايا الامكانيات. ماشي، احترموا في ذلك. وفجاه في الميعاد اللي قال لي فيه ان هو هيجي يتقدم لي الاسبوع الجاي راح خطب غيري. ولما قابلته بعديها طبعا اتصدمت طبعا، وجات لي ازمه قلبيه وحاجات. طبعا انا اتفشكلت ساعتها طبعا، يعني خدت الصدمه. ده من كام سنه بقى؟ 2011 واحنا النهارده 2014، 13 سنه مثلا. يعني كان عندك 26 سنه وقتها. فكان طبعا وما فيش اي حاجه من ساعتها بقى. دخلت في علاقات ان يكون في ارتباط او كده، واتخطبت مره برضو. فاتخطبت مره وبرضو نفس الحكايه، كانت فسخ الخطوبه بتاعتي بابا اللي فسخها لي. ليه؟ لان خطيبي وقتها اتنمر على شكلي. تخيلي يعني انا كنت خلاص بنجهز للجواز. بعد اسبوعين جوازي خلاص، وجايبه كل فرش البيت. ايه تنمر ازاي يعني؟ كنت قاعده قدامه بس بشعري، وكان في عندي توكه كده كبس كبيره، بس كانت يعني مستورده، وكانت بقى لها 12 سنه معايا، كانت عزيزه عليا. فبنتكلم هو الاخر، فلقيته عصبي، فانا لقيت نفسي يعني بعمل كده من كتر ان انا مش عارفه استوعب عصبيته، فبعمل كده، فخبطني على دماغي كسر لي التوكه. فقال لي سيبي شعرك ده، قلت له انا بظبطه، فراح لطشني كده زي ما احنا بنقول في الفلاح، لطشني كسر التوكه. الخبطه نفسها كانت صدمه، يعني هو ده شعر؟ ده انت لازم تكويه ولازم تعملي له بروتين. انا كنت لسه هسألك انت ليه مش بتعمليه؟ انا بعمله كل فتره، بس الشعر بيجهد طبعا. وطبعا الحاجه غليت لا يعني ساعه ما كنت مخطوبه دي ليه ما كنتيش عامله شعر؟ عملت كان، بس هو كان شافني الاول بشعري بدون، يعني كنت محجبه. ومع ذلك لما كان بيجي البيت ما كنتش بقعد قدامه بالحجاب. وبابا قال لي مش هينفع ابدا انه ما يعرفش ان انت شعرك بدرجه الخشونه دي، عشان حرام. لكن انت كل سنه هتعملي. على فكره ما فيش حاجه اسمها كده، يعني ممكن جوزك ما يشوفكيش اصلا خالص لغايه الجواز. لا حتى لما تتجوزي ممكن تبقي على طول عاملاه برضه. بس بابا قال يعني ايه ان هو يشوفك ويبقى عارف انك لما بتعملي الحاجات دي. دلوقتي مفيش واحده ما تقدرش تبقى. هو الواحد بيتجوز واحده عشان شعرها ناعم ولا لا خالص؟ انت بتاخدي الشخصيه ككل. بس هو كان واخدني لان العيله وبابا